لله الذي هدانا إلى صراط مستقيم، والصلاة والسلام على من اختص بالخلق العظيم وعلى آله وصحبه الذين قاموا بنصر الدين القويم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى رفيق يحب الرفق في الأمر كله. صدق الله وصدق رسوله النبي الأمي الكريم. سماحة رئيس الحفل الميمون وأحبتي الحاضرون وإخواني المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحق وهو أحق أن يقال. إني لفرح جدا بما أكرمني الله عز وجل ووفقني بأن أقوم أمام هذا الجمع الحاشد، وأسعد بأن أفاكس معكم وألقي أمام حضراتكم كلمات وجيزة حول الشفقة على الخلق والرفق عليه. معشر الحاضرين، أولا أذكر تعريف الرفق والشفق لكي تفهمون فضائله. الشفقة هي لين الجانب ولطافة الفعل والأخذ بالأيسر والأسهل وأخذ بالأمور بأحسن وجوهها وأيسر مسالكها. هي رأس الحكمة ودليل العقل وقوة الشخصية والقدرة على ضبط التصرفات واعتدال النظر من مظاهر الرشد، وصفة عظيمة جامعة لمكارم الأخلاق فيها راحة الجسد من حسن الخلق. فيقول النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله رفيق يحب الرفق في الأمر كله. وفي موضع آخر قال: من أعطي حظه من الرفق أعطي حظه من الخير، ومن حرم حظه من الرفق حرم حظه من الخير. وقال تعالى: وسعت رحمتي كل شيء. وقال تعالى في شان حبيبه صلى الله عليه وسلم: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ولكن في زماننا ترك الناس تعاون الخلق، فلا يبالي أحد لأحد ولا يعمل عملا إلا لنفسه. وديننا الإسلام لا يعلمنا هكذا، لأن الإسلام يحافظ الإنسان في كل مكان، وهو يلقن مع كل واحد بالرفق والإحسان، كما جاء في حديث النبي صلى الله عليه وسلم: لا يرحم الله من لا يرحم الناس. نحن نسلم أن الله تعالى رحمن رحيم، وفي رحمته شفقة ومحبة وإحسان وامتنان، لكنه يرحم على من يرحم على سائر خلق الله تعالى، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. فهذه النصوص القطعية تنبهنا وتوقظنا على أن نرحم على خلق الله تعالى. إخواني الأعزاء، الآن أخبركم قصة نبينا عليه الصلاة والسلام حول الرفق والشفق. قال الله تعالى: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. إن الله تعالى قد بعثه للعالمين هدى ورحمة، فكان صلى الله عليه وسلم هينا ولينا رفيقا ورحيما، ما خير بين أمرين إلا اختار أيسرهما سهولة ورفقا لخلق الله تعالى. وكان صلى الله عليه وسلم أبر الناس قلبا وأطيبهم نفسا. أما ترون ماذا فعل به يوم أحد؟ قد شج وجهه وكسرت رباعيته ويمسح الدم عن وجهه، وفي حاله يقول: اللهم اغفر لقومي فإنهم لا يعلمون. فثبت منها أن حياة النبي صلى الله عليه وسلم كانت مملوءة بالرفق مع الأخيار والأعداء. إخواني الشباب، إن الله تعالى قد أعد جنات عرضها السماوات والأرض
للمتقين المحسنين الذين يقهرون هواء أنفسهم ويعفون عن الجاهلين، الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. فالآن علينا أن نتمسك الرفق واللين والعفو والصفحة والدفع بالتي هي أحسن في الأمر كله، والتعاون فيما بينهم من غير مداهنة ولا مجاملة ومن غير ذمة ولا ظلم. وقال نبينا عليه الصلاة والسلام: ما كان الرفق في شيء إلا زانه، وما كان العنف في شيء إلا شانه. إن الله تعالى رفيق يحب الرفق في الأمر كله، ويعطي على الرفق ما لا يعطي العنف وما لا يعطي على ما سواه. وأخيرا أسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبلنا ويوفقنا لهذا ولما يحب ويرضى، آمين يا رب العالمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. अभी आप हजरात को इमाम मुसफ़ व नहफ और ज़ईफ़ उमर यानी बुढ़ा हजरत मौलाना निज़ामी साहब सर्फ का सबक पढ़ाएंगे, तो मैं उनसे मुल्तमिस हूँ कि वो आए और सर्फ का सबक पढ़ाएं। हजरत मौलाना निज़ामी साहब।